يا لطيف شو عاملين بالبيت. هي مو زيارة خطبة، هي حفلة خطبة. هاد الكعب إذا وقعت فيه رح تحتاج إسعاف. ولك الشاب جاي يشرب قهوة مو يقرا الفاتحة. وفوزية مفكرة حالا ملكة جمال الكون. لك انتي رح تنخطبي مو تفتتحي منتجع صحي. حلويات، فواكه، عصائر، مكسرات، قهوة، معمول، ضيافة. وهيك صرنا جاهزين. يا ساتر، مو كأنه خطابيين أول مرة جايين لعنا؟ إيه شو يعني؟ حماتي في ضيافة بتكفي عرس؟ أنا اللي بعرفه إنه فنجان قهوة وزيادة ما بدها هالقد. لك سميحة، أنا بعرف بالأصول. العريس الذكي بقيم العيلة من وربات بقشطة. يي وصلوا الخطابين. وصلوا، خبري فوزية تحضر حالها. أهلين وسهلين، نورتونا وشرفتونا، نحنا زدنا شرف. أهلا وسهلا فيكم. شكرا يا خالة. الله يخليكي. شلون الطريق كان معكم؟ الحمد لله ما في زحمة كتير. ايه هالأيام الزحمة مو طبيعية. ونحن الحمد لله ناس بسيطة بس classy. وهلأ بتنوركن بنتي فوزية بطلتها البهية. والله متشوقين نشوف الآنسة فوزية. فوزية ماما تعي بدهم يشوفوكي الضيوف. مساء الخير، إن شاء الله ما كنت أخرت عليكم. شرفتونا. ما شاء الله قمر مصور، الله يحفظك من العين. ماما فوزية عميلنا قهوة انت وسميحة. حاضر حماتي أم الفوز. شو عجبك العريس؟ عنده هيبة شوي. يعني خلص اعتمدتي؟ رجلي عم تجعني. يعني ليش أنا ساوي القهوة؟ تساويها فوزية. خلص تمام، هي القهوة الصح. يا إسلام على الريحة. حاسة شخصيته قوية. شلون عرفتي؟ من طريقة قعدته. وبعدين مبين طموح. ليش شو قال أصلاً؟ ما بعرف بس حسيت، بس عيونه بتحكي. شو قالت لك عيونه؟ هاي البنت غير، حاسة إذا تزوجنا رح نعيش حياة راقية. انتي ما بتعرفي حتى وين ساكن. أكيد عنده بيت مرتب، المهم إنه انبهر بطلتي. هلأ بنشوف. يلا فوزية، هي جهزت لك الصينية، بلشي ضيفي الضيوف. يلا حبايبي تفضلوا القهوة. الله يسلم إيديكي. ديري بالك. الحمد لله كل شي تمام. يلا سلمي بس لا توقعي القهوة. عرفنا عن حالك باختصار. أنا يعني شاب بسيط بشتغل والحمد لله. وين بتشوف حالك بعد 5 سنين؟ إن شاء الله متزوج. طموحك محدود. شو نقاط قوتك؟ صبور. وشو نقاط ضعفك؟ بتوتر بسرعة. بتعرف تصلح أشياء بالبيت؟ يعني شوي. مثل شو؟ الواحد بيحاول عم. إذا فوزية زعلت بتراضيها؟ حتى لو هي غلطانة؟ بتحب السفر؟ إيه أكيد. سفرة كل قديش تقريبا؟ حسب الظروف. لازم ياخدني معه. شو نوع سيارتك؟ هلأ سيارة الوالد. السكن مستقل ولا مع الأهل؟ الحقيقة يا خالتي أم الفوز، أنا عايش مع أمي. عايش مع أمك؟ ماما طلعي هوندا برا دغري. بصراحة بنتي ما بتسكن ببيت إحمى. بس انتي ابنك ساكن معك. هذا وضع مختلف. نورتونا والله. بس لسه ما خلصنا القهوة من بتشربوها المرة الجاية؟ معلش ماما، بكرة بخطب لك أحسن من هالعيلة، ما شفتها هي وأمها شو شايفين حالهم؟ ما لنا نصيب. قديش تعبت على ال look وراح على الفاضي. لا تزعلي فوزية، بكرة جوزك لسيد سيدو. بس ال look يا ماما تعبت كتير. ما تخافي ماما، لسه في كتير عروض. يا حرام كيف قلعوا العريس، والله زعلت عليه. قال ما بترضى تسكن مع حماية. آه يا أمي.